Bon, السلام عليكم خوتي، j'espère تكونوا ملاح. معكم فارس اليوم في فيديو جديدة في Monster Hunter World. Bon، كيما تشوفوا اليوم داروا لنا mise à jour 2.0 اللي فيها la sortie de nouveau monstre Deviljho، Deviljho كيما يعيطوا له les Français، Deviljho. Bon، Deviljho هدايا راهو خرج اليوم. راني رحت درت expédition وجبت les traces تاعو باش يعطوني la quête. نهضروا مع هاد الحفايس الجدد اللي خرجوا لنا اليوم. Jerk, quite coincidence that you show up as soon as you are needed. That's quite a handy skill. Haha. First, our deepest thanks to guide us through the wild spire. We haven't had a chance to show our appreciation. صح، شفيت له هذا اللي في ال début سلكناه، عاوناه يدي يجوز سلحته. Okay. Bon، خلينا منهم مالا، ما نبقاش نقراو هذا الحفايس، ما عندنا يهمونا. كي نحبو نقراوهم نقدرو نقراوهم بعد في les tutoriels. دوكا نروحو نشوفو واش نديرو بال Deviljho هذا اللي خرج لنا اليوم. Give it everything you've. Bon، Monster Hunter هذا jeu شباب، اللي ما يعرفوش انا je le recommande très bien، والله غير jeu شباب بزاف. C'est style RPG، اللي حاب يلعب هاد les jeux و genre حاجه شابه انك تروح تصيد les monstres، تحوس على les monstres، تصيدهم، تقتلهم، تخدم منهم سلاحات. Jeu شباب، اللي حاب هذا style de jeu، c'est un très bon jeu. خرج في، اذا مانيش غلط، 29 جونفي واقيلا 28 جونفي. راني من ثما وانا نلعب فيه، عندي plus de 300 heures في ال jeu وشباب بزاف. Bon، نروحو نديرو la quête اللي عطاونا. نديرها وحدي. Bon، نديرها وحدي، ما يدخل معايا حتى واحد، parce que كاع راهم يديروا فيها، مانيش حاب انا يجوا يزاحموني، parce que des fois يموتوا. دي خلونا نلعبوا وحدنا à l'aise، ما يجي حتى واحد يموت، ما يجوا يسرقونا ال matériel تاعنا. Bon، خلاصونا ال méga. Bon، معليش، هيا تشوف نضربو غير هذو، نديرو فيها trappe ونشرجيو كلش هكايا، نبدلو les équipements تاعنا. Bon، ما نلعبش بال Charge Blade، نلعب بال bow، بصح مانيش عارف. Bon، نلعب له بالروبو ولا نلعب بال Ice and Fire؟ Ice and Fire واش فيها؟ عندي craft ال glaive، واقع اللي عندي فيها ال ear plugs. عندي craft بصح ما احتاجش ال ear plugs، انا نحتاج knockback. Knockback عندي craft niveau 4، attack boost niveau 2. لا لا، ما نلعبش بهذه. نلعبو بهذه، بالسواكس سواكس سواكس سواكس، ولا بال ice bow؟ شنو ال bow اللي عندي فيه بزاف dégâts؟ Long sword، لا لا، 316. لعب هذا بال bow ولا بال Ice and Fire؟ Bon، نلعبو بال bow، ندخلو نلعبو بال flèche اليوم. هي الحقيقة ال flèche هي ال main تاعي، يعني ما نهضرو حتى حاجة. وشنو الواحد كيما يقول لك يحب يسيي حاجة جديدة، mais bon، نلعبولو parce que jamais دابزلو، يسمى c'est la première fois اللي ندابزلو Deviljho هذا. Donc الواحد يروح préparé، يروح مبريباري هكا باش نوريو لكم Deviljho اللي بالك يعجبكم ال jeu تشروه تولو تلعبوه. ما يهمناش، بالك يعجبكم ال jeu تولو، اللي ما عندوش يلعبو يجي يشوفني نلعبو، يشوفنا نلعبوه normal عادي. و bien sûr كاين plusieurs jeux نديرو لكم des jeux، نديرو لكم Fortnite sur PC و sur Play 4، sur PC et sur Play 4. ندير لكم des jeux واحد اخرين. عندي des jeux على ما نقدرش ناكل. واش كاين؟ غير الخير. شو قال لك؟ حوس عليها، track the handler، يسمى كيما كاش ال handler ما ناكلوش حنا. حي عليا يا حي، معليش. Bon، هاي نروحو نحوسو على ال handler. Généralement ال Deviljho يدور من يا soit منا soit من الجهة من هيك، يسمى نبداو منا من جهة البوكي بوكي. نبغي نشوف. Bon، انا ال Deviljho هذا ما دابزلو، بصح على حسب الحطه تاعو جاي كيما ال Anjanath. ال Anjanath هذا جاي un petit dinosaure هكايا، normalement يكون يمشي من نفس الجهة تاعو. دوك نشوفو واش نديرو فيها. هذا Tobi-Kadachi ما نديرو ب les tracks تاوعو، نحوسو على ال Deviljho. Deviljho جو من اسمو باين باللي شرير devil. لا غير سكتي علينا شحال تهضري. بالك هذيك ال handler هي جو كان غير ينحوها تعيي في ال jeu، هي اللي تكره لكم ال jeu. بالك ال jeu يكون شباب هي تكره لكم، تظل تهدر وما دير والو، ومن بعد تقول لك حنا ايه حنا قتلنا وحنا درنا، وانت ما درتي والو غير انا. الله سكتي علينا يا حم باباك، سكتي سرعتينا. كاين حتى option باش نسكتوها ولا نحوها. Bon عندنا قطيط تاعنا ها هو واسمو Shadow. Bon وراهم مكاش footprint هنا، نشوف juste عليهم ما رفدتهمش. علاه رانا منا، علاه جينا منا. شو دينا الطريق الاخرى، ما نروحوش منا، نروحو لجهة الويت parce que des fois يكون في الويت هو. Parce que هاد les monstres الكبار généralement يجوزو منا، هذا هي الطريق تاعهم، ما يدخلوش لداخل، يجوزو غير على برا. يسمى تا كي تدخل تصيبهم من ها شوف شو ها، هذه هي les traces تاعهم مدينة منا. مازالها تهدر ولا مازالها تهدر؟ C'est une investigation. If you're not sure it's right, take a bite. Normalement كي نصيبوها هي نصيبو Deviljho يا اخي هكا. اي هاي بدات cinématique دوكا. انا صبنا الحية تاعنا. عشي ما كلتك شوفي ويسرق لك فيها. او جا عمنا ال Jagras ياكل، خلاص عليه قا وش ياكل جاي ياكل. هو جا Deviljho. جدك لا رحمة لا شفقة، حكمو من رقبة. طلقو يا صاحبي، طلقوه طلقوه. Bon انتي كي ما عطيتونيش الماكلة يسمى كيف حبيتيني نعاونك؟ ما حبيتيش طيبي لي في la cantine، خصنا نضربو les boss تاعو. يا صاحبي على ديالنا هكا، على تضرب، على اصبر خليني نبوستي روحي ونجي نعطيك طريقة. كيراها عليا الحلوفة. حوسونا على ال point faible، ولا point faible. ما تقوليش عنده غير راس point faible يا رب، مشكلة. بانكي في كل بلاصة. يسمى كي يولي حمر يولي يدي dégâts في كل بلاصة. كي يكون حمر يدي dégâts في كاين حمر. والله ما ندير والو. وعندك الكحدة. هاي طاحت، هاي طاحت. روحي روحي اختينا، غير روحي. I was really in a pickle, and you kept me from being actually in. والله غير راحت لهلوفة، والله غير la forte انتيا. بعد تقول لك ايه، احنا درنا، احنا قتلنا واحنا عملنا واحنا صنعنا. اخذينا، روحي روحي. لا تضرب عليها، لا تضرب، تضرب بالغفلة هو. والله غير يضرب على الغفلة. صحتي ابعد ابعد ابعد، قريب اقتلني. ايوه عندي paralyze، ايوه عندي paralysis، paralysis. سمحوا لي شويه جماعه، مانيش نكومونتي بزاف parce que راني concentré، parce que على حسب شوف الصامت يزغد بزاف، وهذو les monstres يزغدوا بزاف، واعرين شويه، ما شو ما يخلوش كاع تريسبيري. نسيت باش نبدل واحد الحاجه في ال kit تاعي، سما راني ناقص شويه في stamina، بغيت نقص بالخف normalement ندير stamina depletion وانا ما درتهاش. خلينا من اللعب تاع Dragon Piercer، Dragon Piercer حبسني. يا واحد الكلب. كيف قاسني يا حبابكم؟ فهموني كيف قيسني. ما تهربش، تهربش، ريحنا. اللبسة اللي خيرتها ماشي شابة، هاي تخصني فيها حاجة. والله غير مشكل ديفيلجو هذه، هي لازمني نسيب له كاش حاجة اللي تحبسو من الصغير. راح ياكل الجوع جدك، يظل ياكل هذايا. صح، il est très résistant. عاود باراليزا يرحم الشيباني، عاود باراليزا. بي باراليزيتو ب7 نورمال ب5 13. والله غير problème. Problème c'est que ما Tellement صيدت aussi la première fois ما عنديش، ما نعرفش واش ما l'élément. ما نعرفش من l'élément هو ضعيف، واش من l'élément، donc ما نقدرش نخير élément وخلاص. C'est pour ça ما خيرتش سلاحات الاخرين الواعرين تاعي، خيرت l'arc هذا يدير ال raw damage، بصح apparemment des points faibles تاعو ال weak spots تاعو جاي واحدة لتحت، جاي واحدة لتحت وفي راسو، ومن كثرت لي هو يزغد بزاف ما تقدرش تقيسو. شوف مانيش حاب نباراليزي باش ما يروحليش l'outil تاع ال capture. راني حاب نكابتوريه، كي تكابتوريه يعطوك بزاف les rewards. علاش غدا علاه كانت ضربة شابة. دوكا يعاود يهرب. كم الضباحة سيدي شحال. وين رايح دوكا؟ رايح عند بوكي بوكي. نمولي عند البوكي بوكي الحلوف. ايوا عاودو ردو لنا ال Rocksteady Mantle. دوك ال Rocksteady Mantle كي نديرها يولي ما يقلبنيش بزاف، يسمى مليح. تما ما فهمتش واش تاكل تما، كنت هنا قدامي طحت هنا. والله ما تروح لحتى بلاصة غير سيادة لين صيدك اروح لنا. ايوه enfin. الرب العالي شحال يجري شحال يزود. بصح والله غير ماهوش واعر بزاف vraiment. Genre سامط في l'armure، genre عنده l'armure، genre ال corps تاعو c'est rarement c'est point faible. بصح par contre ماهوش واعر بزاف، والله ما واعر بزاف. كانوا دايرين عليه حاله sur الانترنت في ال Reddit Deviljho واعر وياكلك ولا ما دار والو، يعني راه حاجة سهلة كيما نقولوا. برك عنده جو كيما يقولوا الواحد الخطرة الاولى، تسمى الخطرة الاولى دابز ال monstre مازال ما والفتوش، mais من بعد شحال درت معاه انا نسيت ما قريتش الوقت شحال درت. من بعد نشوف كي نطلع الفيديو نشوف شحال درت معاه وقت. بصح يعني شحال اللي داك 10 دقائق ولا ربع ساعة maximum، je pense pas لحقت ربع ساعة، mais bon ايه يسمى بعدا كي توالفون نولي ندير معاه 5 دقائق normal. Diablos كنت نضرب معاه بالنص ساعة ولا ندبز لو وليت نديرو في دقيقة و40، دقيقة و40 ندخل نضرب بماكلة ونروح نعطيه. اي صح كاع في الوالف كيف تعرف les points faibles وراهم، تعرف اللي لازم تشوف على العفسات تاوعو كيف يديرهم وهي رايحة. Bon donc نجي ليكم باش نشوفو ال harvest box تاعنا. لي الفلاح تاعنا قال لك ما عندوش بلاصة وين يحط، رفد عليا ماكلتك. شو ندو ماكلتنا؟ كان غير ماكلت ما يشبعش. Bon. تقلق. Okay. Hey, partner. Yes. خلينا من الهضرة تاعكم زايدة، عطونا كش حاجة ولا خلينا نروحو نديرو سلاح. Dragon improvement tool. ايه عطونا حاجة جديدة يا سيدي. واش تكون هاد الحاجة؟ واش دير؟ Dragon improvement tool. Reduce dragon damage, nullifies dragon blight, and powers up your weapon's dragon properties. ايه يا سيدي باش نلبسوها. كيف تلبسوها؟ لبسيها. ايوا تزيد les dégâts تاع يسمى لازم تولي تلعب، يسمى الواحد يولي يلعب بال dragon، بسلاحة dragon فيهم animaux dragon. ايه très bien. Bon معلي جماعة، هاو Deviljho تاعنا انا صيدناه وراقد هنا كيما كنتو تشوفو فيها وكيف داير. ديك مازالو يزغد في الرقاد ويزغد بزاف يا صاحبي. المهم يا جماعة، السلام عليكم. ان شاء الله تعجبكم الفيديو، وان شاء الله نزيد لكم d'autres vidéos تشوفوهم ان شاء الله، وان شاء الله نكبروا هاد la communauté تاع les gamers في الجزائر. والسلام عليكم وتهلاو في روحكم.